دعاء يخلصك من القلق المميت وقت البلاء اللهم ثبت قلوبنا واشرح صدورنا وازل همومنا وغمومنا اللهم انا نسالك الثبات في الامر والعزيمه على الرشد ونسالك شكر نعمتك ونسالك حسن عبادتك ونسالك لذه النظر الى وجهك الكريم اللهم املا قلوبنا يقينا بقولك قل لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا اللهم انت مولانا فتول امرنا ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين او اقل منها توكلنا عليك فلا تتركنا انت حسبنا ونعم الوكيل فاحفظنا واكرمنا وانصرنا يا اكرم الاكرمين